عبد الرحمن عوض الريان، هذا الغواص المتمكن العملاق في أعماق البحار، بعد تمحيص طويل واختيار من عدة أسماء يلقب نفسه بلقب يليق به داخل الأعماق. دجاجة البحر. إيش؟ دجاجة البحر. لا وضح. دجاجة البحر. خلاص هذا اللقب لك إن شاء الله. باقي تغيره ولا لا؟ لا إن شاء الله. ما عاد تغير هذا اللقب نهائي.